بلشنا تصوير، صار لنا شي فوق ال 20 يوم عم نصور بالبرد، ان شاء الله يتفتق، ادعوا لنا لانه جلدنا، بس التصوير كتير حلو، المسلسل كتير فيه رسائل، منه كوميدي، ومبسوطة كتير. احمد فهمي، رشا شربتجي، يم مشهدي، هيدي ال combination حاسة انه نحن عم نعمل شيء عن جد رح ينطروه الناس ويتابعوه كتير بدقة. بدي اقول ميرسي لكم، ميرسي كتير لنواعم، لانه انتم دايما بتواكبونا باخبارنا، ونجاحنا كمان بيعتمد عليكم وعلى مرافقتكم. بحبكم كتير.